السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم حبايبي؟ بتمنى تكونوا بصحة جيدة. قبل ما نبدأ خبر اليوم أتمنى تشتركوا معنا عشان نقدم محتوى أحسن. أدانت المملكة المغربية وفعاليات مستقلة بشدة اقتحام القوات الإسرائيلية للمسجد الأقصى المبارك والاعتداء على المصلين وترويعهم خلال شهر رمضان. وشددت المملكة في بيان لها رفضها لمثل هذه الممارسات التي لن تزيد الوضع في الأراضي الفلسطينية المحتلة إلا تعقيداً وتوتراً، وتضيع جهود تحقيق التهدئة وإعادة بناء الثقة، وتعقيباً على الاقتحامات العدوانية الإجرامية من قبل بطعان المستوطنين للمسجد الأقصى المبارك بدعم من الشرطة الصهيونية في سابقة خطيرة بهدف فرض وقائع تهويدية في المسجد. وأصدر من جانبه المؤتمر العربي العام بياناً استنكر فيه الحادثة الخطيرة. وأدان المؤتمر العربي العام بأشد عبارات الاستنكار العدوان الصهيوني على المسجد الأقصى المبارك الذي يمثل رمزاً ومكاناً مقدساً للشعب الفلسطيني ولعامة العرب والمسلمين، ويعتبر أن ما ارتكبه الصهاينة المجرمين بحق المصلين والمعتكفين هو جريمة كبرى غير مسبوقة يتحمل عواقبها العدو الصهيوني ومن يدعمه. ودعا المؤتمر القومي العربي العام الدول العربية والإسلامية لأخذ خطوات عملية في دعم صمود الشعب الفلسطيني وحماية القدس الأقصى من خطر التهويد، وفي مقدمها قطع كل علاقة مع الصهاينة وإسقاط كافة مشاريع التطبيع معهم. أعاد الهدوء إلى الحرم القدسي بعد صدمات عنيفة جرت ليلاً بين مصلين فلسطينيين والشرطة الإسرائيلية التي اعتقلت المئات منهم عندما تم اقتحام الباحة من قبل يهود عشية عيد الفصح الذي يحتفلون به الأربعاء. وقبل ما تروحوا حبايبي لا تنسوا تسوي لايك للفيديو واشتراك لو عجبكم المحتوى.